نكملو دابا عبرنا على هذيك العلاقة. قال لك اون ديدويغ كيستيون دو بارتي بي كيستيون دو. قال لك اون ديدوير لا بوزيسيون اكس ام دي سونتر دو باكي دونت. دابا هاد السؤال باردون ميثود. قال لك الميثود الاولى المهم باردون ميثود retrouver ce résultat à partir de la condition de la phase stationnaire. دابا هانتوما دابا هذاك اكس ام اون ديدوير لا بوزيسيون اكس ام دي سونتر دو باكي. دابا السونتر دو باكي دون نعاود نشرحها. دابا الباكي دون ها هو جي دوكا اون فونكسيون دوكا. كيفاش داير هذا؟ قلنا بحال الغوسيان، قلنا داير الفورم ديالو بحال الغوسيان. هنا كا زيرو هو السونتر دو باكي دون هو الماكسيموم. قال لك حدد لي اكس ام بحال شنو بغا يقول لك؟ بحال يقول لك عطيني البوزيسيون لوغسكو كا ايكال كا زيرو. هذه هي الوضوحيه ديال الكيستيون. هادشي اللي بغا بحال هادشي اللي بغا يقول لك. حيت قال لك هنا اون ديدوير لا بوزيسيون اكس ام دي سونتر دي باكي. قال لك تعطيني البوزيسيون لوغسكو كا ايكال كا زيرو. شنو هي البوزيسيون اللي درنا دابا دابر هاد لا غولاسيون هادي شرحنا عليها؟ هادي شنو هي البوزيسيون اللي عندنا كا ايكال كا زيرو؟ فين هي؟ الى عقلتو ان شدينا ان الديريفي دو الفا دوكا سور تي دوكا لوغسكو كا ايكال كا زيرو دي شحال هي اكس زيرو. ياك دونك لا بوزيسيون اللي عندنا الوحيده شنو هي هادي لوغسكو كا ايكال كا زيرو. دونك هذا هو اكس ام. هذا هو لا بوزيسيون دي سونتر دو باكي دون. هذه هي الميثود الاولى بالفهم زعما فيزيكمون. دابا نديرو لا ميثود الاخرى. وقال لك retrouver ce résultat à partir de la condition de la phase stationnaire. نديرو لا فاز ستاسيونير. شنو عندنا بسيدو اكس ديما كنرجعو للاكسبرسيون الاولى. بسيدو اكس اي زيرو هي ان سور لا راسين ديال دو بي الانتيغرال من مول لانفيني بليس لانفيني. جي دوكا هي جي دوكا اكسبونونسيال الفا دوكا. وهاديك الفا دوكا شنو هي الفا دوكا زيرو بليس كا موان كا زيرو. هنا كاين واحد الموان فوا اكس زيرو عاد بليس اي كا اكس دي دوكا. هذا هو لا فورم ديال بسي. ها هو الفا دوكا ها هو فيها كلشي. دابا لا فاز فين هي لا فاز؟ الا شدينا هنا وعملنا هنا كاين واحد الاباده اسمحوا لي. لا فاز فين هي اللي الفوق الاكسبونونسيال هي هادي. دابا لا فاز ستاسيونير شنو تقول لك لا ميثود ديالها؟ هي تقول لك لا ديريفي ديال لا فاز بارابور مثلا الفاريابل عندنا هو كان ايكال زيرو. هادي هي لا كونديسيون دو لا فاز ستاسيونير. من هاد لا كونديسيون غنجبدو اكس ام. الا مشينا ديريفينا لا فاز لا فاز هي هادي هي لا فاز. الا ديريفينا هاد لا فاز اون فون بارابور ديك الا ديريفينا الفا دوكا زيرو تعطينا زيرو. الا ديريفينا هادي بارابور هكا شنو تعطينا هي لا ديريفي دو الفا دوكا زيرو موان كا زيرو فوا اكس زيرو بليس كا اكس. بحال لا ديريفي ديال هادي بارابور هكا ايكال زيرو. سمحوا لي ربط لي الصفحه. بحال غنديريفيو هاد لا فاز هادي. لا فاز غنجبدو الاكس ان. لا ديريفي ديال هادي قلنا هي زيرو ولا ديريفي ديال هادي شحال شنو تعطينا مباشره؟ هي موان كا اكس زيرو. هي موان اكس زيرو شنو هي؟ هاد اللي لاصقه في كا هي اكس زيرو هي لا كونستانت بليس. دابا لا ديريفينا الى ديريفينا كا اكس بارابور كا شنو تعطينا؟ هي بليس اكس ام اللي كنبغينا هنا ايكال زيرو. فهمتي؟ دابا حيت لا ديريفي هانتي بحال لا ديريفي دو كا اكس بارابور كا شحال تعطينا هي اكس مي اكس ام
هاد لا فاز ستاسيونير ملي كتجبد هاداك اكس راه هو اكس ام ديالك. دونك امبليك ان هاداك اكس ام هو اكس زيرو. ها هي اوتر ميثود صافي. هادي هي اكس ام، حنا جبدنا اكس ام سونتر دو باكي دونت. دابا قالك السؤال اللي من موراه قالك montrer que lorsque x s'écarte de x0 la décroissance de l'amplitude psi de x et 0 devient appréciable lorsque delta k delta x supérieur ou égal à 1. bah montrena أن psi de x est 0 لقينا هي 1 سي ولا راسين ديال دو بي الانتيغرال موال لانفيني بليس انفيني مونطرينا كتساوي في اكسبونونسيال اي كا 0 اكس بليس الفا دو كا 0. هنا جي دو كا اكسبونونسيال اي كا موان كا 0 هنا اكس موان اكس 0 تي دو كا صافي. هاد لو تيرم هذا هو دلتا كا، هاد لو تيرم هو دلتا اكس. دابا قالك montrer que lorsque x s'écarte de x0 la décroissance de l'amplitude psi de x devient appréciable. يعني lorsque x s'écarte x0 هاديك لامبليتود غتنقص ملي غتوصل للسونتر، راه غتنقص لامبليتود. دونك l'amplitude va diminuer غتنقص لامبليتود. ولا نقصات لامبليتود هذاك لو تيرم دونك هذاك لو تيرم ديال ليكسبونونسيال دونك le terme en exponentielle oscille à peu près يعني بحال غيدورها بشويه بواحد لامبليتود صغيره بحال هكا. بحال هو كان هنايا في اكس ام وغيدور هنا وغيدور بالزربانه oscille à peu près. دونك لا كونديسيون باش اي اوسيلي دغيا شنو هو ان هاديك دلتا كا فوا دلتا اكس خصها تكون ضروري سوبيريور ايكال 1. لو تيرم لي فوق ليكسبونونسيال خصو يكون هذا هو لا كونديسيون ديالو. هادي مزيان. قالك اون ديدوير لا غولاسيون d'incertitude دو هيزنبرغ. دابا شنو عندنا ان بي ايكال اش بار كا، هادي راه مونطرينا عليها بويره. دونك الا بغينا دلتا كا هنا شناهي دلتا كا شحال كتساوي هي دلتا بي سير اش بار. نغومبلاسيو هادي ليكسبرسيون ديالنا شنو غنلقاو ان دلتا بي فوا دلتا اكس سير اش بار سوبيريور ايكال 1. دونك دلتا بي في دلتا اكس supérieur ou égal à h bar. هذه هي la relation de Heisenberg. La relation d'incertitude de Heisenberg. نتمنى أنها تكون باينة لكم مزيان.